جريد، أحقا ثمة جائزة للقضاء عليك تقدر ب3 مليارات قطعة؟ لا شك أن هذا المبلغ سيدع كل صائدي الجوائز يستنفرون. يضيعون وقتهم. من الممكن أن يرى ترين الإعلان صار الأمر ممتعا حقا. يا لهذا الجو الرائع. اصطدمت بالبناء. يا لهذا البناء. مع ضياء بدايتي ونهايتي مع الضياء، أحسست به يقينا في قلبي كالبرق كالشعاع. هذه آفاقي الواسعة، سعة الحياة، سعة حين أراها ببصيرتي، أشعر بالثبات. خطايا طريقي إليكم، أتيت الآن، إيماني حقيقي ولي عنوان. ولهذا أعيش، أبحث عن حريتي كطير بلا ريش، أصير إن ضاقت مساحاتي. ولهذا أعيش، أبحث عن حريتي كطير بلا ريش، أصير إن ضاقت أحرقها كلها. جيد جيد. هيا أكمل. أين رينيس؟ قالت إنها تريد النوم على سرير وثير، فذهبت وحجزت اليوم في فندق 4 نجوم. الجو حار والرطوبة عالية. وأنا أيضا أحب السرير الوثير. النوم في سرير قاس جيد أيضا. أنت مفلس كما في العادة، صحيح؟ لا! لما أنت هنا؟ أيهمك الأمر؟ لا أبدا، أريد الحلوى والقهوة، القهوة بلا سكر. قل مرحبا على الأقل، لم نلتقي منذ مدة طويلة. مرحبا، ابنتك في صحة جيدة. إنها ليست ابنتي، وأنا بعض كرات الأرز. وعجلي من فضلك. أنتم أغرب عائلة رأيتها في حياتي. لسنا عائلة. هيا. ترين، لقد تأخر تلميذك. أين يتسكع الآن؟ لا أعلم، ربما هو في الطريق الآن. لقد أرسل إلي رسالة قصيرة. اكتشفت عملا كبيرا. تعال إلى مقهى سيبيرس في مدينة فلاشر. عمل كبير ها؟ أعتمد عليك، كن جادا في القيام به. إن لم يتوافر لنا المال فلن آخر مرة تأخذ شيئا مجانا. رائحته جيدة ولكنها ليست قوية. إنها قديمة وسخنتها. قلت لنفسي ما هذا الكرم المفاجئ. الأمور تبدو كما في العادة، لا جوائز مغرية. ثلاثة مليارات؟ يا سلام، ما هذه الجائزة الضخمة؟ مقابل من يا ترى؟ جريد؟ أنت أهكذا تقابل المعروف؟ ثمة شيء لا أريد لهذين الطفلين أن يرياه. لا ترغب في أن يراه ولداك؟ متى علق هذا الإعلان؟ قبل الأمس. ومع أن الجائزة كبيرة جدا، فجميع صائدي الجوائز خائفون من تولي المهمة. فهمت، هذا طبيعي لأن المطلوب ليس شخصا عاديا. إلا أنه ثمة صياد يفكر في تشكيل جماعة صيادين،
اتحاد صائدي الجوائز. سمعت أنه يسعى إلى تشكيل فريق من صائدي الجوائز للحصول على المليارات الثلاثة. هذا سيء. قد يفكر ترين في الانضمام إليه. عفوا، هل يمكنني أن أحصل على لفائف التونة بالمايونيز؟ حسناً، لفائف التونة بالمايونيز. ماذا تفعل يا سفين؟ لا شيء. أحاول أن أبدو كصورة على الجدار. اذهب واستمتع بلفائف التونة. فهمت قصدك. سأدفع ثمن هذا بنفسي يا بخيل. معلمي، وجدتك أخيرا. على رسلك. اتركني. أظنك علمت بالعمل الجديد. أتعلم؟ لقد صعقت عندما رأيت مقدار الجائزة. إنها معلومات من صديقي. 10,000 قطعة لإيجاد حيوان أليف. 10,000؟ ألم تفاجأ؟ بالتأكيد لا. أدعوتنا إلى هنا من أجل 10,000 بطيخة؟ أنا آسف. صحيح، ما الذي تفعله عندك يا سفين؟ شعب فضولي. ترين، لما لا تقوم بهذا العمل أنت واقف؟ 10,000 ستجعلك تنامين في فراش وثير. موافقة. ما رأيك يا ترين؟ هيا. ولكن لنفعل ذلك يا معلمي. سيكون في إمكانك شراء الطعام. يا سلام، تعال إلى أحضاني. والآن هيا بنا إلى منزل صاحبة الحيوان الضائع. إنها تدعى السيدة فليشر. يا فلورا، سيدتي، لا أستطيع النوم من قلقي عليها. في وسعك أن تطمئني لأني هنا. حسنا، هل هي كلبة؟ قطة؟ لا هذا ولا ذاك. فلورا ليست من الحيوانات الضعيفة. أي نوع هي؟ لا شك أنها حيوان أقوى. إنه الحيوان الأليف الذي عملت شركة السيدة فليشر بدأب على إنتاجه. هل هو وحش؟ أصوات! فلورا جميلة جدا ولطيفة كالنسمة. أنا واثق بأنها كذلك. أثمة علامات مميزة؟ ناب حاد وظريف. ناب؟ وماذا أيضا؟ مخالب حادة. لا شك أنها ناعمة. وعادتها النوم في الظهيرة والاستيقاظ ليلا. إنه نشاط ليلي. ما طعامها؟ اللحم النيء. تأكل مخلوقات حية؟ ألديك صورة؟ تلك هي التي معك في الصورة. ما هذا؟ هل هذه هي؟ نعم، إنها هي. يا لها من مسكينة. من؟ تلك المدعوة فلورا. لقد أنتجت بغرور البشر وجشعهم. إنه الغرور الذي يستتر بالعلم. كيف سيكون مصيرها الآن؟ حتى التفكير في هذه الأمور لا يجدي. إن فلورا لها طريق مرسوم ومصير محدد منذ أن ولدت. لا تتحدث مثل تلك السيدة. يجب الخضوع لمقابلة أولاً. قد جاء حوت جديد. هل قرأت الإعلان بتمعن؟ مكتوب أننا نريد شجعانا. لست أنت المطلوب، فعد أدراجك. مرحبا أيها السادة. لنتجاوز الرسميات. لا نقبل النساء وكبار السن. ما بك أيتها المجنونة؟ ألا تقبل النساء؟ كيف تجرؤين؟ يمنع القتال بين أفراد المجموعة. شكرا على قدومكم، ولا سيما أنت سفين بورفيدو المحقق الشهير. أنا أدعى جرين. عفوا، نبحث عن حيوان ضائع. حيوان ضائع؟ هرب حيوان سيدة فليشر الأليف. الأليف؟ هرب؟ انظر، هذه صورته. لا! فلورا هربت؟ ما بك؟ لما تغير لون وجهك؟ فلورا في المدينة! فلورا في المدينة!
لا بأس، لنتابع البحث. هل هذه أنا حقا؟ أبدو مختلفة 180 درجة. لو يعلمون أني صائدة جوائز لاستغربوا أكثر. ها؟ ما الذي حدث لأهل المدينة؟ أفسدوا الأمر. يبدو أن هناك ضجة كبيرة في المدينة. قلت لك لا تتحدث كتلك المرأة. إنها أضخم صفقة لصائدي الجوائز. طبيعي أن يختار صائد الجوائز هدفاً يتناسب مع قوته، ولكن كلما ارتفعت قيمة الجائزة زاد عنصر الخطورة، وجائزة القضاء على جريد تساوي 3 مليارات، ومجموع الجوائز المخصصة للقضاء على الغرباء 5 مليارات مع عنصر خطورة مرتفع، والتقليل من الخطورة هو العنصر الأساسي والمهم في العمل. لهذا اقترحت فكرة التعاون؟ إذا وحدنا قوانا فسنفوز بكل تأكيد. ونصيب كل فرد قسمة متساوية. أكيد. لم أقتنع. تعترض على أخذ حصة مثل الآخرين مع أنك فتى صغير قد تعرقل عمل زملائك. انسحب إن لم يعجبك. ربما أنت من سيعيق عمل الآخرين. كيف تجرؤ؟ أبقي لسانك في حلقك أحمق. دائما جدال قبل العمل. الأهم من هذا، هل تعرف مكان جريت ديسكنز أو مكان الغرباء على الأقل؟ بلا شك. فلورا إذن. إنها حيوان مميز، لذا من السهل العثور عليها. لم نعثر على أي خيط يوصل إليها. في هذه الحال عليكم استخدام أدمغتكم. أدمغتنا؟ أنت عبقرية، لم نفكر في هذا قط. لما علي الذهاب معكم؟ سيتسخ ثوبي. دائما أورط نفسي. أنت أفضل من يقوم بهذا العمل. لعبة المديح المعتادة. لست مقتنعة بما أفعله أبدا. ما هذا؟ يا إلهي، إنه صوت سمك الشبوط. أسماك الشبوط لا تعيش في المجارين. كان مثل صوت كينج كونغ أو ما شابه ذلك. أشعر بأن شيئا ما سيهاجمنا في أي لحظة. ماذا هناك؟ وقع خطوات. أين جريد الآن؟ سأخبرك إن انضممت إلى اتحاد صائدي الجوائز. هذا هو شرطي. على مبدأ واحدة بواحدة؟ هذا ما يتطلبه العمل. ما باليد حيلة. هل أنتم جميعا موافقون؟ موافقون. لا خيار لدينا. وماذا بشأن البقية؟ لا بأس. حسنا، أعلن الآن ولادة اتحاد صائدي الجوائز. إذن فأنت صياد جوائز. ألا تعرفني؟ إن اسم ريفرز ستوري شهير كاسم كلينت إيستود. لا أعرفه. وماذا يفعل شهير مثلك في مكان كهذا؟ أنا هنا لأنني ضللت الطريق. لم أسمع بأي أحد ضل فوصل إلى الأنفاق. لقد ضللت الاتجاهات. حقا؟ وإلى أين كنت متجها؟ إلى أي مكان. هكذا. وداعا إذن. إلى اللقاء. نعم، فنحن في عجلة من أمرنا. حظا موفقا. بعد أن تضل بما فيه الكفاية ستجد الطريق. كن حذرا. انتظروني. ومن سيكون القائد؟ لا حاجة إليه الآن. لا فرصة لفوز أي جماعة من دون قائد مفكر. إن لم يتقدم أحد
فأنا أنت تضحكني. لست أهلا لهذه المسؤولية. يحتمل أن يكون أفضل منكما على الأقل. ماذا؟ بدأنا من جديد. هل أنت جاد؟ أتفكر في قيادة مثل هؤلاء إلى الفوز؟ أظن ذلك. يجب أن نحل مشكلاتنا هنا قبل أن ننطلق. إنهم جميعا محترفون. يبدو أننا ضللنا الطريق. أين يختبئ ذاك الحيوان الزاحف الآن يا ترى؟ ما دمنا أننا بدأنا سنكمل. هي، لماذا ما زلت تسير معنا؟ حتى أساعدكم بالتأكيد. ستكونون أكثر أمانا بوجودي. واضح. ستحتاجين إلى مال كثير لشراء ثوب بدل هذا، ووجودي سيسرع القيام بهذا العمل. قلت أكثر أمانا ها؟ إنه قريب. ما هذا الصوت؟ ليتني كتبت وصيتي. يا لكما من جبانين وبلا فائدة. لا خيار لدينا، سنذهب نحو الصوت ونلقي نظرة. هناك شيء ما بالتأكيد. لا تنظر إلي، لن أذهب معك. اذهب أنت. أنا؟ لماذا أنا؟ ألم تقل إنك ستساعدنا؟ ألست صائد جوائز شهيران؟ لقد بدأ صبري ينفد. أين يختبئ ذاك الزاحف؟ لدي ما أريد الاعتراف به. في الحقيقة أنا أخاف الأماكن المظلمة. لما توقفت؟ أين هما؟ تأخر معلمي. لم تمضي حتى 10 دقائق. هل يمكن أن يكون قد تركنا وحدنا هنا؟ معلمي، هكذا أنت أخيرا؟ أين ذهب؟ كبرت هكذا بعد مضي نصف عام؟ يبدو أنهم يطعمونها كثيرا. ما هذا؟ الصوت صادر من الأسفل. أشعر وكأننا في فيلم مرعب. هناك ما يفاجئ في مقدار نمو بعض الأحياء. ماذا أكلت حتى صارت بهذا الحجم؟ إنها خلفك، لما لا تصارينها؟ إن توقفنا فستأكلنا. علينا أن نركض فقط. معلمي، استمروا في الهرب ريثما تأكلوني. لا أظن أنها ستكون سعيدة بتناول لحمك. ترين، لا تطلق النار. دع الأمر لي. إنها غاضبة. زادت طيلة بالله. هذا عن؟ مرحبا. اخرج بسرعة. يفضل أن تهرب. لماذا؟ لماذا أنا خاصة؟ لأنك تبدو الأشهى. رين، ما هذا؟ سأشرح لك بعد القضاء عليها. لا تطلق النار. اهرب أيها العم. أنا من سينهي هذا. طلقة مخدرة؟ نعم، هذا صحيح. حيوان أليف حقا بالنظر إلى أقدامها. كل هذا المال؟ كانت 10,000. رفعت سعر الجائزة لأنك أعدت فلورا في أحسن حال. شكرا جزيلا لك. ثمن الثوب. ثمن الخوف الذي شعرت به. هذه أتعابي أنا وغالم. ثمن الطلقة المخدرة.
وأنا أنقذتك في آخر لحظة. أنا كنت أتابع باهتمام. كانت لعبة مذهلة. أنت من دبر كل هذا؟ لا، كانت مصادفة، لكن هذا عزز فكرتي عن قوة صائدي الجوائز. سفين، بالمناسبة ماذا كنت تفعل في ذاك المكان؟ لا شيء. صحيح، ثمة كرات من الأرز هناك. حقا؟ مع السمك والمايونيز أم من دونهما؟ نعم، والمخلل والخضر وإلى آخره. الرقم 13، ترين هارتنت. يهمني أن تشارك في اتحاد صائدي الجوائز. اتحاد صائدي الجوائز؟ دع هذا الفتى وشأنه، لقد ترك العمل. إن مهمتنا تتركز في القضاء على الغرباء. الغرباء؟ دعنا من هذا، سيبرد الطعام. إن برد الطعام تذهب لذته. أنت هل تعرف مكانهم؟ ثمة جزيرة نائية في بحر أدونيا، وهناك يقيم جريد ديسكينز. ماذا؟ جريد؟ كشف الأمر. اتصال ما قبل النوم بالقط الأسود. وبعد ماذا يفعل الآن يا ترى؟ لما لا يرد؟ ترين، لقد ذهب إلى مكان الغرباء. لعله فكر في ألا يورطنا في هذه المعركة. إنه يثير المتاعب. وأنت مثله أيضا يا سفين. انضممت إلى اتحاد صائدي الجوائز وأردت القضاء على جريد وحدك يا سفين. ذاك الأحمق دائما وأبدا يترك أصدقاءه خلفه. الحياة ساعة حين أراها ببصيرتي أشعر بالثبات وضايع طريقي إليكم أتيت الآن إيماني حقيقي ولي عنوان ولهذا أعيش أبحث عن حريتي كطير بلا ريش أصير إن ضاقت مساحاتي ولهذا أعيش أبحث عن حريتي كطير بلا ريش أصير إن ضاقت ترين أيها الأحمق، هل تنوي أن تضع نهاية جريد وحدك؟ لن أسمح لك بهذا. هل تظن أني سأدعك تنجز المهمة وتحصل على الصيد وحدك؟ سألحق بك بسيارتي الرائعة إلى نهاية الأرض إن اضطررت. رينيس، آسف، ولكن هل أدنتني ثمن الوقود فقط؟ ها؟